شرط. الو الو، وياك حجي خالد. شلونك؟ زين؟ وضعك؟ امورك؟ انت بشرني شوية، صحتك من ورا العملية زينة يمه؟ قلبك شلون يمه؟ سألت عليك ذاك اليوم، قالوا طاح ما طيب، ضيب قلبي يمه، الليل ما نمت عليك وشلون بي، وظليت ما لوم على روحي لوم بيها. اقول لك هاي سعادة الفريجية بنت عمك، يقولون مسوي ريلها طلابة وبايق له 30 مليون وطابر تركيا، ما ادري شو يسمون. زين يسوي. اي والله نوبيت عمت عين عين حوله. قلت لها ها، قالت فلك صار ريلي مشى وراح مني. قلت لها قلت فلك صار نصير عزبة مثلي يا سويتي والله. اي والله اقول لك توفيق النوبة سعدون بن حسن ماتت خالته، والنوب بلش الفاتحة ورا يوم ونص. قبل كانت 3 ايام، والسابع اكون بنفس السابع يوم، يلا يلا تكف الفاتحة. هسه وين ضيم قلبي؟ يوم ونص وبعد النسى الميت، حتى لا قراية فاتحة ولا ضيم قلبي، بس الطينة واحدة وانتهى. شلون؟ يا شو اسوي؟ اقول لك ويرس لي ذاك اليوم رحت ماتت خالدية بنت علي عمت عيني، وتوني مشترية شحاطة. اقول لك ده اسمعني يمه، تدري شلون؟ رحت وياها، قلت لها تروحون بيش؟ قالت نروح بكوستر والحبايب كلن يرحن وياي. قلت لها يلا. مشيت انا مشترية شحاطة جديدة بعد، سويت طبيت انا بالبيت، حطيتها بالباب الشحاطة، طبيت قلت لهم ما توميش المهيوب ما حد عاطله ما تومي هن لطمن فلك صابنا. ورا شوي قلت لي يلا حبايبنا وبال هذا الكوستر خاف استبطع علينا. فلك صار ندور العالي ساعة ونص ما لقيت. رجعت له عباس، قال لي ها شو يا تك وتك. قلت له الحبايب بعد ما لاجي لو يموت خالي سود علي. الو.